نمشيو على المكالمة تنتظر. مساء الخير. مساء الخير سي ابراهيم. مرحبا، اهلا وسهلا. معك محمد قنقاد، دوار متال، جماعة تنقرفة، ديال سيدي إفني، قيادة نستي أيت بعمران. مرحبا سيدي، اشنو المشكل اللي كاين؟ العمالة سيدي إفني. نعم يا اخي، تفضل. عندنا خويا واحد المشكل في الدوار متال. عندنا خويا واحد المشكل في الدوار متال. جا عندنا شي البرد ولوح لينا كل شي ركان. الحجر والاركان. ركان شي 10 كيلومتر ديال الاركان وسد لينا الطريق. وجا الشتاء كثير وريب لينا كل شيء الديور. ما شفنا الرئيس ديال الجماعة ولا العامل ديال سيدي إفني، ما شفنا والو، المسؤولين كاملين ما شفنا والو. دابا نيت؟ دابا نيت إيه. نعم. كثير عندنا شتاء حتى الديور مريبين، الناس مساكنه صافي ما عندهمش. نعم. هادشي كثير، ما شفنا المسؤولين، ما شفنا محمد وبريك، ما شفنا حتى واحد ما شفناه. هذا دوار امثال فين جا بالضبط؟ فين؟ امثال كاين في الجامعة ديال تنقرفه. فين بالضبط؟ تعطيني شي دواور اللي حداه. حداها انزاد. انزاد. اي حداها انزاد اللي قريب ليه. انت ما بعدش بزاف على الركن وعلى هذه المنطقة ياك؟ حنا في الدوار كاين في الجبل. نعم. كاين في الجبل وحتى القدر ما عندناش، جا القدر حتى انزاد صافي. نعم. قريب لانزاد الدوار امثال. شحال تقريبا ديال الشجر اللي قلتي لي بان فين؟ شي 10 كيلومتر ديال اللي طاح. 10 كيلومتر بزاف ديال الشجر. هو هذاك الشيء اللي طاح. من مثل اريعوين اللي كيقولوا لي حتى الدوار ديال تقريبا لترغولاست. حتى لترغولاست. ايه. هادو كلهم الشجر ديال الاركان طاحوا. كلشي اركان مشى مسكين. نعم. قلتي جا فيضان ولا شنو؟ البرد. جا البرد. شي البرد ما عمرنا شفنا بحال هذا البرد اللي داز فيه. والبرد غير حيد الشجر ديال الاركان اللي فوتت 100 و200 و300 عام. نعم. البرد غادي يحيد الشجرة العمر ديالها 100 و200 عام. والله العظيم لا كنسولوا حنا الناس كبار قالوا ما عمرو شاف بحال هذا البرد كاع. نعم. خليك مع زميلنا هشام بالحاج، ناخذوا عندك معطيات ديالك والهاتف ديالك ونتواصلوا معك في هذا الاطار. شكرا على التواصل صديقي العزيز، كنت معنا من جماعة تنقرفة إقليم سيدي إفني. نمشيو على المكالمة تنتظر. مساء الخير. الو مساء الخير. مرحبا. سي ابراهيم، مساكن بخير. مرحبا سيدي، اهلا وسهلا. معك ادريس اغنيوال، دوار تنغولاس، جماعة تنقرفة بعمران. تفضل سيدي. المشكل ديالنا هو ما كاينينش المسؤولين، ما كاين اللي طلع علينا تما، ما كاين اللي يقول لنا، ما كاين اللي يطمئن، ما كاين الساكنة تما راه مخوفين الناس، ما كينعسوش لا في الديور بالليل، ما كينعسوش بالنهار، كيضلوا عساسين والويدان شحال تما والديور تخلا والجنان. وهضر معكم واحد من امثال هضر لكم على الاركان. نعم. راه ماشي غير ذاك العدد اللي قال لكم، راه كثر وراه كثر. عرفتي شنو هو كثر؟ المياه والغابات فينا هما كاع ما طلعوا على ذاك الشجر اللي طاح تما، راه جا اركان من الجدر ديالو تحيد. عرفتي شنو هو من الجدر؟ كاين شجر اركان اللي كاين فيه 50 ايترو ديال اركان سنويا كيعطيها، راه مشى، لا حول ولا قوة الا بالله. نعم. والمسؤولين ما كاينينش. وتقول واش تقول هذه المنطقة من كوبا راه تنقرفه تنغولس امثال بومهاوتي ازيلال كامل هذه المناطق راه ما كاين، راه تقول هادو من شي قرطه حنا ماشي كاع من المغرب. نعم. لا حول ولا قوة الا بالله. دابا الناس عندنا في الدوار صافي غادي يعسوا هذه الليلة، عوض الامن هو اللي غادي يعسوا المسؤولين، ولينا حنا اللي غادي نعسوا والبهيم ديالنا. هادشي فين بالضبط؟ عاود ذكرني المنطقة بالضبط. تنغولاس والنواحي، تنغولاس بومخاوته مثال انزاد، هاد الدواوير كلهم راه ما كاين اللي يطلع عليهم. وتقول ولو شي وغير شي تليفون غير يهضروا غير يقولوا لنا كي دايرين راه ما كايناش. السلام عليكم، راه مناطق منكوبه 100%. للاسف هذه صرخة اخرى على مستوى جماعة تنقرفه اقليم سيدي افني.